السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى الف خير. مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد ومرحبا بكم في القناه ديالي. فيديو جديد ونهار جديد، كنتمنى تكونوا في اتم الصحه والعافيه. اليوم ان شاء الله غنبارطاجي معكم من بعد ما فطرنا هذا البنات النهار اللي بارطاجيت معكم فيه التقضيه. بعد اول حاجه كنبغي نشكركم بزاف على الدعم ديالكم وعلى التشجيعات ديالكم والمشاهده ديالكم للفيديو السابق. صراحه بزاف الناس عجبهم وفرحت بزاف صراحه الله. مهم هنايا من بعد ما استفدت التقضيه ديالي كل حاجه درتها في بلاصتها، دزت هنا قديت البيض في هذاك المنظم ديالو اللي زوين بزاف. كيبقى عندك دائما البيض بحراره بدرجه حراره المطبخ، خصوصا هاد الوقيته هذه ديال البرد ما كتحتاجيش انك ديريه في الثلاجه. صافي هنايا غادي نعجن هكايا الخبز ديالي اللي غادي نحتاج ان شاء الله للغدا. هنا درت واحد النسبه ديال الخميره الفوريه مع السكر صنيد، دائما كندوبهم في واحد الكويس مع شويه ديال الماء. وهنايا درت واحد النسبه ديال القمح ولا القمح الكامل مع شويه ديال الفورص، وحاولت ديك النخاله اللي غربلت منه درت النص ديالها مع داك الخبز باش كيجيني الا بغينا نقولوا نصف صحي، ماشي صحي 100% لان فيه الفورص. صراحه ما لقيتش الفرينه، شحال من مره كنبغي نجيبها فاش كنخرج على بوسكوره ما كان هنايا في بوسكوره بعدا راه ما لقيتهاش. سولت عليها بزاف ديال الحوانت، سولت كذلك شحال من هري كيقولوا لي ما تيجيبوهاش. فصراحه ما كرهتش هكايا نكون عاوتاني غادا هكايا، ولكن البلاصه اللي كنتقدم منها نورمالمون الدقيق كيكون شويه بعيد عليا، يعني جهه حي الحساني هي البلاصه اللي كنت كناخذ منها الدقيق الا بغيت شي كميه كبيره. بعيده عليا دابا والطريق جات شويه مجنبه، يعني ما نقدرش نمشي لديك البلاصه. الا كان هكا نقدر نجيبو من شي بلاصه. صراحه الفرينه كتجيني حسن من الفورص. صافي هنا البنات ودرتو تعجن مزيان وخليته هكا باش يخمر الخمره الاولى. دزت هنا درت البطاطا، غادي درت البطاطا بوحديتها مع شويه ديال الملحه وشويه ديال الماء. غادي نسلقها ان شاء الله باش نحضر معكم المعقوده بالطريقه ديالي، دائما كتجي زوينه بزاف وما كتشربش الزيت. صافي هنايا دزت غادي نقرص الخبز، وانا كنقرصو تفكرت بانه خصني هكايا نخرج منه العشاء كذلك. واحد المتتبعه شكرا لها بزاف ام وليد، شكرا بزاف على المتابعه ديالك وشكرا على النصائح ديالك. قالت لي هاد البوطاجيه عندي كون نكمل هذيك الخشبه اللي دايره انا في الجنب تماك دايرها صراحه باش نربح شويه ليسباس، حيت عندي البوطاجي شويه صغير. غادي نغلفو ان شاء الله. ان شاء الله غادي نبارطاجيه معكم. قالت لي زعما راه جاو مفارقين كنت نغلف فيهم حسن. انا البنات راه غير العكز اللي قتلني، ما غلفتش هذاك هاد البوطاجي هذا، ما خديت داك الورق كنت بارطاجيته معكم. صراحه شكرا لك بزاف اختي ام وليد، كنشكرك بزاف على التعليق ديالك وكنشكرك على التشجيعات ديالك. ان شاء الله غادي نقادو ان شاء الله وغادي نبارطاجيه معكم اكيد. صافي هنا دزت غادي ندير جوج بطبوطات بحال ديما، انا ولادي كيموتوا على البطبوط ديال الخبز المقله. غادي نحضر غير جويجات قرصتهم هكا بالنخاله. هادو البنات غادي نديرو بهم العشاء ان شاء الله، واخا هكاك راه ما كلاوهمش ليا كاملين، المهم كلاو وحده وخلاو وحده. صافي هنايا بالنسبه للخبز درت 4 ديال الساندويتشات على شكل باغيت، ودرت دوك 6 صغيورين هادوك غير الا بغيت ندير شي هكا شي تشكيله هكا ديال لي صالي ولا شي حاجه. غادي نحطهم ثاني في الكونجيلاتور تجي وقتهم يعني وقت ما كنبدا نصيب هكا كل مره كنخرج من شي عجينه شويه ديال هكا ديال الخبيزات. وقت ما جات هكا شي عشيوه ولا شي حاجه نجمعهم كاملين وندير كل واحد الحشوه ديالو ونصايبو ثاني شي بلاطو مشكل ان شاء الله. صافي وبالنسبه دهنتهم بصفار ديال البيض مع شويه ديال الحليب، درت عليهم الزراره بالنسبه لهاد الباكيطات ديالي اولا الكوميرات ديالي. صافي هنايا كنوريكم البطبوط ديالي طيبته، درت ليه هكايا طياب ديال عادي ديال المقله. وهنايا بالنسبه للبطاطا معسته هكا غير بالفورشات، غندير عليها واحد الريس ديال الثومه طريه. بغيتو ما كنتوش كتبغيو الريحه ديال الثومه كتجيكم مجهده ممكن ديروا شويه ديال الثومه غبره. صافي درت شويه ديال الكمون، شويه ديال الخرقوم بلدي، شويه ديال البصله غبره الا كانت ما كانتش بلاش، قزبر ومعدنوس وشويه ديال الابزار. صافي هادشي اللي كاين، هادو هما المقادير. غادي نزيد مازال نعجنها شويه وغادي نحطها هكايا على جنب. جيت هنايا غادي نوجد الخليط اللي غادي نبدا نغطس فيه المعقوده ديالي. خديت شويه ديال الخميره ديال الخبز، غير واحد القبيصه راس معلقه تقريبا صغيره مع مراج. غندير شويه ديال الخرقوم بلدي غير للون، شويه ديال البصله، شويه ديال الثومه هادو كاملين بودر، شويه ديال الابزار. صافي وغادي نبدا نضيف هذا الدقيق الابيض وغادي نبدا نحرك. بغيتو ديروا النشا ممكن ديروا واحد المعلقه كبيره ديال النشا كيزيد يعطيها شويه ديال القرمشه. الا ما بغيتوش ممكن ديروا هذه الطريقه فقط بالدقيق الابيض فقط، يعني راه كافي
ووافي. شويه ديال الملحه باش هكا يبقى ندير داك العجينه حتى هو بنين. صافي قرصت هذوك البطاطا ديالي، قرصتها هكا كدا شكل هذاك ريسات، ودرتهم شويه في الدقيق ديال الفورص باش هكايا ما يتلصقوش ليا. وهنايا جبت الخبيز ديالي، راه يلاه جبته من الفران باقي سخون، عرفتو كيحرق البنات. واخا هكاك بغيت نبارطاجي معكم فاش كيخرج كيفاش كيكون، وكذلك فاش كيبقى راه تيبقى البنات بهاد الرطوبيه وبهاد يعني واخا ديال القمح. كاينين البنات بزاف تيقولوا بان الخبز ديال القمح ما تينجحش معاهم، تيجيهم قاصح وكيجيهم مدقس من الداخل. بالعكس هذا كيجي البنات مهوي وكيجي رائع. والبنه يا سلام يعني مع هاد الزرارع. وكذلك الا بغيتو تضيفوا ليهم هكاك الزرارع من الداخل بحال شويه ديال النافع ولا شويه هكا ديال الكمون اللي بغيتو، كيجي بنين بزاف. شويه ديال السانوج، كيبقى لكم الاختيار. صافي هذوك الربعه البنات غنعمرهم ان شاء الله للغدا. وهذوك شويه هذوك اللي كيبقاو هكاك دوك الصغيورين غنحطهم ثاني هكا نخليهم تيبردوا ونديرهم ان شاء الله في الكونجيلاتور. صافي هادشي اللي كاين هنايا. خديت البنات داك الخليط كنغطس فيه هذيك الكويرات هكا ديال البطاطا ولا دوك الكريسات ديال البطاطا ديالي كيف ما تتشوفوا. طريقه سهله جدا. كندير شويه ديال الزيت هكا في المقيله، ممكن ديروهم في الفران الا ما بغيتوش هكا القلي، ديروهم في الفران حتى هو مزيان، حتى هو كيجيو هكاك يعني دهنوا هكا الصفيحه بالزيت وبداو دوروهم هكا في الفران حتى يطيبوا لكم. صافي انا شحال هذه صراحه ما درتهم وتشهيتهم يكونوا هكا مقليين مره علاش لا. دابا البدايه ديال الشهر غنبداو نقليو غنبداو نديروا هكا الحويجات عيا تيجي الشهر تيوصل للوسط كتبان ليا الزيت غتسالي. صافي كنحبس، ما كنبقى نقلي وما كنبقى ندير والو، كنولي نكمل غير بهكا بالفران. صافي البنات هنا حيت لهم ديك البطعه وهذيك ما غنضيعهاش ان شاء الله. غادي نديرها في الفران باش دير واحد شويه تزيد تقصح، وغادي نطحنها باش تولي بحال تولي شابلور هكا ديال الدار. صافي هنايا كل كوميره هكا ولا كل باكيت درت فيها نص تقريبا ديال الفرماج، حيت ما عنديش المايونيز ما شريتوش وكذلك مازال ما حضرتوش وما بقاليش الوقت. صافي خلاص بغينا نتغداو، قلت غادي ندهن هكا غير باش يبقى لكم باش يبقى هكاك الخبز شويه يعني شارب شويه ديال هذا يعني مفزق، ما يجيش هكاك الخبز ناشف. درت ليه شويه ديال الفرماج وشويه كذلك ديال الكيتشوب. صافي درت البنات الخس، واحد التفريشه هكا ديال الخس، وغادي ندير الطون. هنايا غادي ندير كل وحده غندير فيها شويه ديال الطون، وغادي ندير كذلك فوق من هذيك شويه ديال البصله، شويه ديال المطيشه، وشويه وهذوك البطاطا بطبيعه الحال ديك المعقوده ديال البطاطا بالنسبه للبنات، وشويه ديال الفرماج كيف ما تتشوفوا غابي. بالنسبه للبنات الا ما بغيتوش ديروا هذا ممكن ديروا نتوما المعقوده حيت هي معروفه كتكون هي وصوص طوماط هي الوصفه، والزيتون خضر. وانايا اختاريت انني ندير فيها بحال هكايا الطون ومطيشه لان دائما تيعجبهم. انا دائما تنحضر لهم هذه الوصفه وكتعجبهم بزاف بالطون ومطيشه والمعقوده. كندير لهم بصوص طوماط والزيتون الخضر حتى غير انا الزيتون الخضر ما كيعجبهمش ما كياكلوش، انا الوحيده اللي تناكلو. وهذا الشيء اللي كاين البنات زينتهم هنا بشويه ديال طوماط سوريز، طريفات ديال لادان فيمي وزويتنات هكا خضيضرين. دوك الزويتنات انا اللي كليتهم كاملين، انا ما تياكلوش ليا الزيتون الخضر. هذا الشيء اللي كاين. ودرت لهم واحد العصير هكا خفيف ظريف غير ديال الليمون. كنتمنى من الله ان هذه الغديوه تنال الاعجاب ديالكم، يكون اقتراح بالنسبه للوليدات اللي يعجبهم ويعجبكم كذلك. شكرا لكم بزاف على الدعم ديالكم، شكرا على التواصل ديالكم الدائم معايا، وبغيتكم كاملين تعطيوني الراي ديالكم من ناحيه الفيديوهات. واش نبقى ندير بحال هكا روتين نص نهار هكايا في فيديو يكون قصير، اولا ندير فيديو طويل ويكون فيه النهار كله. كنتمنى تعطيوني كاملين الراي ديالكم في التعليقات، والى فيديو مقبل ان شاء الله. السلام عليكم.